هذا الحيوان اسمه حصان. حصان. horse. الحصان حيوان أليف سريع ويجري مسافات طويلة. الحصان يملك شعراً كثيفاً في كل جسمه، ويملك ذيل جميل. يأكل الحصان التفاح والجزر والتبن والعشب والشوفان. الحصان ينام وهو جالس وينام وهو واقف، ويستخدموه للسباق وللرياضة والركوب على ظهره للأطفال والكبار. وعيون الحصان كبيرة ويمكنه رؤية أحد خلفه، وسمعه قوي. وصوت الحصان اسمه صهيل، وهذا هو صوت الحصان.